ولا من ساعة ثانية يا شيخ، شو الأخبار؟ انت هذه تو اللي مرتك في صفحتنا على الفيسبوك مقدمة فيك شكوى بلاغ طلاق. طلاق. هذه الأخت إن شاء الله. هذه زوجتك؟ إن شاء الله هذه زوجتي. الاسم؟ مرو البوزاتي. العمر؟ 24. أي من قديش عمرك؟ 38 يا شيخ. شو المشكلة يا أختي؟ يا شيخ أنا مشكلتي مشكلة يا شيخ. يا شيخ الناس في الليل راقدة وأنا الليل كلها فايقة ومترعبة. 3 سنين يا شيخ على نفس الحال، ما نرقد الصبح لما هو يفيق يا شيخ. علاش هذا كله؟ إن شاء الله خير. يا شيخ 3 سنين واخدته هو الليل كله هو يشخر وأنا مترعبة خايفة يا شيخ. قصدك أنت تو مقدمة شكوى الطلاق في راجلك على خاطر موضوع الطلاق، خاطر موضوع التشخير والتخيط. هذا كلام يخش دماغ حتى بيننا وبين ربي، حرام ما يصيرش. يا شيخ أنا معاش نبي يا شيخ، حتى ربي ما قالش عيشوا معاهم بالسيف، أنا معاش نبي يا شيخ خلاص. سوري سامحني. يا شيخ يا أخونا اسكت شوية نسمع من المرأة. تسكت. هذا موضوع مبالغ فيه يا شيخ. اسكت انت اللي مبالغ فيك. لا إله إلا الله. اسكت خلينا نسمع المرأة شنو تقول. كملي يا اختي كملي. يا شيخ خلاص أنا معاش نبي نطلق منه. يعني خلاص مصرة؟ لا خلاص مصرة. طب بالله هذا واحد يطلق على خاطر ايه يشخر. صح واحد يشخر. ايه يطلقوا على خاطر جيب نوية الناس وقعد نخ تطلع في اصوات غريبة من خشمك ومن فمك وتقول فورد موستنج والعة. كيما نخدموا من الصبح لليل باش نجيبوا لها واحد ما تتحسش به، هذا ما وقفوا معنا يا شيخ حتى انت. حتى انا واقف معك. هذه المرأة قالت اللي عندها وخلاص عيت المرأة مسكينة 3 سنين ما رقدتش. ما بعدها يا راجل تتنخت من حساب روحك تجيب بنت الناس باش تنخت لها في الحوش. كيف يا راجل؟ انت عندك لحمية ولا جزار في خشمك، انت ما عادش تقدر المرأة خلاص ما عندك الا الطلاق. طلق. لا حول ولا قوة الا بالله. طلق ولا لا؟ لا اله الا الله. انت تو بتطلق ولا لا؟ كيف نطلق؟ هذه زوجتي مرتي يا حبيبتي هذه. كان زوجتك، ما انا عارفين زوجتك شنو، ما انا بنت شرعكم يا اخوي. راهو الطلاق مرتان، قال تعالى ان الطلاق مرتان، فامساكم بمعروف او تسريحهم باحسان. خلاص المراه ما عادش تبيك ما عادش رغباتك، خلاص يا رجل خلاص سرحها، خلي المراه في حالها ما عادش تبيك خلاص يا رجل. عارفينها زوجتك يا رجل، مرة سيارتك عارفينها زوجتك هذه ما عادش رغباتك، المراه ما عادش تبي. يا اخي باش تفهم انت تطلع في اصوات غريبه من خشمك. ترى وتلخيط راه تحسبها حاجه سهله. انت بنت ناس هذه تجيبها باش تقعد تلخط لها وكان لا ما يصيرش منه. ما عندك الا الطلاق، ما فيش حل ثاني. طلق بنت الناس سرحها. انت يا اخيتي قداش 60,000 يا شيخ، لكن عادي نعطيهم له المهم يطلقني. لا سهل لا سهل. خلاص قلت لك المرأة تبي حتى نعطيك اللي بيني وبينك نعطيهم لكم متنازله. المرأة ما تبيش الحوش بتاعك. لا ما نبي منه شيء غير لا نفقة لا شيء. لا ما نبي منه. خلاص جبت معاك. انا نحبك يا مروه يهديك الله. اسمعني شويه انت هنا ما عادش تكلم حتى كلمه. نكلم فيك هنا جبت معاك اوكازيوني. خلاص طلق خلاص. وانت توا وخيتي خلينا رقمك هنا ان شاء الله في ان شاء الله في الريسبشن، وان شاء الله ندوروك ما يصير الا خير ان شاء الله. ايوه ان شاء الله. لا باذن الله موضوع كذا عندي بحلول ان شاء الله. لا حول ولا قوة الا بالله. خلاص مش عارفة كيف صار، مستغربة أنا. في شنو؟ ما كنتش متوقعة إنك تكون يعني أنت راجلي ونتزوجوا في يوم. والله نصيب شنو اللي كاتبه ربي بيصير والحمد لله. وأخيرا الحمد لله يا رب العالمين. بنسألك على موضوع المهر، كيف درت معاه أيمن؟ يا أهل الخير موجودين، مشت الأمور على ما يرام، كل شيء تمام. سكرنا لها موضوع أيمن والأمور تمام. باهي خلينا نمشي، أنا نبدل ونوطي العشاء وخليك هنا يستنى. تمام. باهي. خذي راحتك حاجتك. لا مستحيل، لا مستحيل اللي أنا نسمع فيه. لا أكيد أنا أحلم أنا.
حبيبي، شو